الله كارثة اللي يستحي من عقيدته. في زيارة عاشوراء بإشكال إخواني، هذا الجزء اللي بزيارة عاشوراء اللي يقول اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم لعن الثاني والثالث، هذا بالمصادر مصادرنا الشيعية القديمة الأصلية ما موجود. إذا ترجع للمصادر القديمة في زمن المعصومين وما بعد المعصومين هذا الجزء ما موجود. من تقرأ زيارة عاشوراء ما بي هذه اللهم خص أنت أول ظالم، ما بي. يعني إذا ترجع مثلا إلى كتاب كامل الزيارات قديم كلش مصدر ما تلقى بي. بالكتب الحديثة مثل مفاتيح الجنان تلقاها موجودة. منين جابها شيخ عباس القمي ما ندري. بكتاب البحار تلقاها موجودة. منين جابها المجلسي ما ندري، الله العالم. نعم. سودة علي ما يدري منين اجت، يقول ما موجودة بكتاب كامل الزيارات. فوديتك كتاب كامل الزيارات لابن قولويه رضوان الله تعالى عليه، وهذه هي زيارة عاشوراء. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد، 100 مرة تقولها واحد. وردت أيضا مرة واحدة اللهم خص أنت أول ظالم ظلم آل نبيك باللعن. يقول ما موجودة بكتاب زيارة عاشوراء اللي هي في كتاب كامل الزيارات، وهذا أمامكم كتاب كامل الزيارات. أنا راح أساعدك لوجه الله تعالى. أنت ما تقصد إنه الما موجود اللهم خص أنت أول ظالم، أنت اشتبهت. قصدك ما موجود في كتاب كامل الزيارات لابن قولويه اللهم العن الأول والثاني والثالث والرابع اللي هو معاوية ويزيد خامسا. تقصد هذا المقطع ما موجود، وفعلا بكتاب كامل الزيارات هذا المقطع ما موجود. طيب شنو الجواب يا علاء؟ الجواب كالآتي، وهو يقول أقدم كتاب كامل الزيارات والبقية الكتب اللي ذكرت الأول والثاني نقدر نقول لأن تصححنا إليه بالكتب المستحدثة. هم أنت متوهم. لماذا؟ لأن لعن الأول والثاني والثالث موجود في كتاب المصباح المتهجد للشيخ الطائفة وزعيم الطائفة الشيخ الطوسي، المولود السنة 385، ويعبر عنه بخاتمة المتقدمين. يعني العلماء المتقدمين هو الخاتمة، لأن الإمام أو العلامة ابن قولويه ولادته السنة 368، فالشيخ الطوسي 385، بيناتهم شيء بسيط جدا. فيعتبر أيضا الشيخ الطوسي من المتقدمين، وقد أورد بفصيح اللسان اللهم لعن الأول والثاني والثالث والرابع ويزيد خامسا. إذن كلاهما من المتقدمين، فنفيك ما موجودة في النسخ القديمة أنت متوهم. لربما السؤال يقول واحد يقول ليش ما ذكرت في كامل الزيارات وان ذكرت عند الشيخ الطوسي؟ اخواني كان العلماء ان ذاك بالتصريح وبهكذا الفاظ يضايق عليهم من قبل السلطات العباسية. نفسية الشيخ الطوسي من ذكر في كتاب المصباح المتهجد في عهد القائم بأمر الله خليفة العباسي القائم بأمر الله، وكان القائم بأمر الله يجعل مكانه رفيع للشيخ الطوسي وجعل له صف يدرس به مهتم به وهو من العباسيين. فالنواصب المبغضين اشتغلوا على الشيخ الطوسي، فراحوا يدندنون يم القائم بأمر الله الخليفة العباسي، قالوا له أنت مقربة وكذا، ترى هو ذاكر الأول والثاني والثالث والرابع ويقصد على الخليفة الأول والثاني والرابع معاوية ويزيد خامسا، وأنت شلون مقربة؟ فقال لهم جيبوا إلي وتعال واقعد، أنت شو مسوي لك من السالفة؟ ليش عندكم زيارة عاشوراء ذكرت بهذا اللفظ؟ شنو تقصد؟ فالشيخ الطوسي عمل تقية، والتقية ديننا ودين آبائنا. إذا وصلت إلى مرحلة تخاف على نفسك أن تصر عكس ما تؤمن به، وهذا موجود حتى عند نبي الله إبراهيم وموجود عند مؤمن آل فرعون، كان يكتم إيمانه في بيت فرعون. فأجاب الشيخ الطوسي قال له العباس والحسين ترى أنا أقصد الأول هو المراد به قابيل الذي سن قتل الأبرياء. قال له الثاني؟ قال له عاقر ناقة صالح. قال له الثالث؟ قال له قاتل يحيى بن زكريا. قال له الرابع؟ قال له ابن ملجم قاتل علي بن أبي طالب. قالوا هي 100% الشيخ الطوسي ما يقصد ربعنا والصحابة المبجلين والمبشرين في الجنة. فكانوا الشيعة يعملون عند ذاك تقية. فهنا إذن نسخة قديمة للشيخ الطوسي قد ذكر الأول والثاني، ونفس كتاب كامل الزيارات ذكر اللهم خص أنت أول ظالم مني ولعن قتلتي ولعن أعداء آل محمد آل رسول الله.
إذا كامل زيارات صرح بيها، وكتاب الشيخ الطوسي صرح به، فالعلماء كالشيخ العباس القمي وصاحب بحار الأنوار وغيرهم اجوا أخذوا من القدماء. الآن عرفت منين جابوها؟ يقول هذا كأنما يوهم العالم انه اسلوب جديد مال اللعن الاول والثاني. هذا مو اسلوب جديد. اللي قبل صاحب كتاب كامل الزيارات اللي هو يستند عليه العلامة الكليني، المولود السنة ما يقارب 250 هجري، يعني بينه وبين صاحب كتاب كامل الزيارات ما يقارب 110 من السنين. العلامة الكليني اللي هو ثقة الإسلام عندنا وشيخ يعتبر ومبجل والآخري، وكتابه الأول عند الشيعة في الكتب المعتبر هو كتاب أصول الكافي. ويوجد كتاب أيضا فروع الكافي يذكر بعد كل صلاة قول الإمام الصادق: العنوا بعد كل صلاة دبر كل صلاة 4 رجال و4 نساء. تارة عنده نسخ يقول فلان وفلان وفلان، وتارة فلان وفلان وفلانة. وبعض النسخ لا يسمي: الأول أبو بكر، الثاني عمر، ثالثا عثمان، رابعا معاوية. النساء هند، عائشة، حفصة، هند، أم الحكم أخت معاوية. إذا هذا الأسلوب مو جديد حتى تقول منين جابه. مولود السنة 250 العلامة الكليني، المتوفى السنة تقريبا 328، اللي هو سبق الطوسي وسبق أبو البحار وسبق القمي وسبق ابن قولوي صاحب كتاب كامل الزيارات، شيخ الإسلام، ثقة الإسلام. إذا من وين جابها؟ إذا البعض بترية يكونون ينتحلون ملة التشيع من باب اللا طائفية. مو هذه اللا طائفية. اللا طائفية ترفض التعايش السلمي تحت الوطن، أو أن تعايش في المجتمع مع باقي الديانات. هذه هي الطائفية. الطائفية من باب يدبع الطائفية أكذب، من باب ابع الطائفية أنتحل وسقط الأمانة العلمية. عجيب والله عجيب. هذه البترية، وتعلمون من هم البترية؟ ممن يقتص منهم الإمام الحجة حين قيامه، لأنهم جاملوا أعداء محمد وآل محمد عليهم السلام. فلا تكن بتري. وأثبتنا وردنا عليك بالمصادر والمواثيق الثابتة الصحيحة. تحياتي.